يا دي حته يومي. ما تيجي نسرق يد. اقول لك على حاجه، هي الملوخيه بكام؟ الملوخية باين ب 15 جنيه. مش سامع. ب 15 جنيه. طب حلو قوي، تيجي نسرق 4 كيلو عشان نجيب علبتين سجاير. ما نخليهم 8 كيلو وكل واحد فينا يجيب علبتين. علبتين؟ او اقول لك نخليهم 10 عشان المواصلات. خلاص كل واحد يبقى فينا ما معاه عليه علبتين سجاير. احنا الاتنين هنسرق. هنسرق من عند مين بقى؟ من عند الحاج زحبلاوي، عنده بيت ملوخية. ابوك اسود النهارده. ليه ده عنده ملوخية ايه؟ فلة. كلها. اه طب يلا انزل الارض اهي، خش هتجيبك. يلا. عنده فجل كمان. ايوه يا واد ايوه. انتوا بتعملوا ايه؟ ايه؟ بتعملوا ايه؟ مش بناخد الزكاه بناخد بتاعت الزكاة. الارض. هو انا لاقي اللي يزكى عليا عشان اديكوا زكاه؟ اجري يا